سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. اليوم جبت لكم لا فيديو انبوكسينغ. راح نفتح معكم واحد لي برودوي بعتوهم لي باش تشوفوهم هكايا وتدو اون ايدي عليهم، ونخلي لكم لاباج تاعهم وين شريت في لابار دانفورماسيون تروحوا تشوفوها كش حاجه تخصكم ولا. الوغ اقعدوا معايا لا فان تاع لا فيديو، راح تشوفوا بزاف حاجات هابين لكم. وكملوا لا فيديو حتى لا فان، صبروا عليا بكيا. دوك نولي بسم الله نبداو. شوفوا الحاجه الاولى اللي راح نوريها لكم، راح نوري لكم لي فوسيل. هادوما لي فوسيل ناتورال، حاجه بزاف شابه. عندهم شارجي وعندهم هكايا لي جو طوال وماشي شارجي بزاف، يبانو ناتورال. نفتح معاكم اللي تحب تشري نخلي لها لاباج تاعهم في لابار دانفورماسيون، راح نشوفوهم. الوغ هادي كيفاش تجي، هادي تفتح هكا، هاديك لا كاليتي تاعهم بزاف شابه، لي شوفو ناتورال. وتستعملوهم هادوما بلوس دي 50 فوا، ماشي تاع لي استعملي ورمي، هادوما ماشي لي يطرمعو، هادوما تقعدي تستعمليهم بليزيور فوا. عندهم هاد لو موديل، عندهم تانيك هذا يجي شارجي شويه بصح تانيك ناتورال. هايديك وعندهم تانيك هادوما اللي يجوا طوال فيهم 25 ملم، هادوما نعجبوني بزاف. نموت على حاجه اسمها فوسيل. هامليك هادو كيفاش يجوا، شوفوا الكايت تاعهم بزاف شابه، ما تندموش كاع عليهم. كاين هادو مش عندنا تانيك، نروحو غير بالعقل. عندنا هادوما صحاب لي تخاس وصحاب الصيف اللي يحبوا يديروا لي تخاس افريكان. هادو دي راجو بور لي تخاس افريكان، كنت درت ديجا فيديو عليها بصح كاين بزاف اللي ما شافوش، الوغ نعاودو نديرو. هادوما شحال شابين، فيهم 3 كولور جايين ديغرادي. شوفوا لي كولور. هادوما كيفاش تخدموا بهم، تقسموا هكايا، تقسموا بشعر هكا وتزيدوهم في شعركم كوم دي راجو. تقدروا تقسموهم اون دو وديروا دو تريس كبار هكايا من طرف للطرف، تقدروا ديروهم تريس كبيره ديريكت هكا تلصقوها في شعركم، ديروها كيما حبيتو. هادي بزاف شابه، هاكولا عجبتني. يبيعوا بالستة سي باكي باش ديروا لي تريس افريكان ترو شارجي، ويبيعوا تانيك بالواحد. وشنو كي تشري 6 باكيات راح يكون لو بري هابط على كي تشري باكي وحده. كاين هاد لا كولور، كاين هاد لا كولور تاع دو كولور برك، هادي ديغرادي دو كولور، دوكا 3 كولور. هادي فيها دو، هادو بزاف شابين، انا هبلت عليهم بصح مازال ما درتهمش. شوفوا كيفاش تجي لا كولور هادي تاع بحر ديريكت تاع صيف، شابه. هادي فيها غير دو كولور بجيه. وكاين تانيك لي كبار، هادو ما كبار فيهم بريسك 1 متر، هادو ما يجوا طوال بزاف. انا عايش نفتحها قدامكم، هادي تجي طويله عليهم. هايلك هادي فيها جوبه ما حبيتش تخلص، فيها 1 متر. هايلك هادي فيها 1 متر، لا كولور سيلفر، هادي بزاف شابه. هادي هي الكبيره كامل. دوكا هادوما سي بون. دوكا كاين هاد لي فوسيل تانيك، هاد لي فوسيل ترو شارجي، كاين بزاف الناس اللي يحبوا ترو شارجي هكذايا العراس. هاي كيفاش تجي، شوفوا هادوما تاع 25 ملم فوسيل 3 دي. شوفوا كيفاش غاردين، عبالكم شحال شابين في العين. دوك نخلي لكم تصاور تاع لي برودوي هادوما كامل، نخلي لكم تصاور هنايا من الفوق. شوفوا كيفاش جايين، هادو بزاف شابين، عجبوني قراب سورتو كي تلبسوهم. وشنو ملاح لهاديك اللي عينيها شغل كبار ماشي لي صغار،
باسكو لي صغار هادو ما يغلقوا لها عينها. دوكا سي بون قمنا من هادوك نجو دوكا لي زيكستنسيون ناتوريل ناتوريل ناتوريل. الوغ عندنا هاد لا كاليتي تاعهم نشوفوها كيف كيف. شوفوا شحال جباب، لا كاليتي تاعو بزاف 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 جابون 100% ناتورال. وهذا غيمي هال باسكو كاين ريمي وكاين نو ريمي. لو ميور لا ميور كاليتي هي ريمي هال. تما اذا حبيتو شعر جباب شرو ريمي، ما تشروش نو ريمي، باسكو كاين دو كاليتي، كاين ريمي وكاين نو ريمي. المليح كامل هو ريمي هال وهذا ريمي. تنشوف نورمالمون كاتبينها هنايا وين كتبوها جو سي با. ليسونسيال. المهم ريمي هذايا ما تخافوش. سيت ديجا صبغتوها تنوريلكم. سيت صبغت شعره من النص باش نكونفيرمي باللي ناتورال. شوفوا باش تكونفيرميو الشعر بالناتورال لازم تسيوه بيان سور. دوك انايا رحت سيتو نحيت شعر هكا شويه سيتو. هاي ديك لا كولور كيفاش خرجت بزاف بزاف شابه. ها هي وما صرالها والو ما تتقطع ما والو. كايتي تاعها بزاف شابه. كاش نهار نسي قدامكم هكا نصبغ هكايا ندير صبغات الشعر. كنت درت له غاز شويه غاز درت له في الغاز خرج في البلون خرج جا بزاف هايله. كايتي تاعهم لا بزاف هايله. اللي تحب تشري نخلي لكم لاباج تاعهم في لابار دانفورماسيون روحوا زوروهم بزاف شابين. الوغ واش كاين تانيك هذا نخلوه بور لافون. كاين تانيك لي بيروك ناتورال. بون انا هادو مشيتهمش ليا قالوا لي برك هاك يوري نحيي لكم تشوفوا معايا ونرجعها منهم انا ما ندير بهم والو. هامنيك لي بيروك ناتورال. شوفوا لي بيروك ناتورال شحال يبيعوا لي بيروك ناتورال رخيص والله والله والله. غير لي بري تاعهم تري تري ريزونابل. ننصحكم بهم. دايرين بروموسيون. قلت لكم دايرين بروموسيون في هاد لا بيريود بركه. دايرين لي بروموسيون باسكو هاد لي بيروك تلقاوهم عندهم 35. هادو يبيعوهم 35. عند واحد اخرين تلقاوهم 7 ملايين 8 ملايين كي والو. وشنو هما مداين بروموسيون باسكو وين نشراو مداين بروموسيون سي بور سا. تما كي يديروا لي بروموسيون عندهم يشرو هما يهبطوا تانيك لي بري تاعهم ما يبروفيتيوش. شوفوا هادي دير 45. شوفوا الطول تاعها هايل. هاي ليك جذور هاي كيفاش جايه من داخل. هنايا وين تزيروها. واللي تحب ما تلصقهاش بلاكول باسكو كاين ما يحبوش يديروا لاكول عندهم تانيك هاد لاستيك يجي معاهم. هاد لاستيك تبلاصيوه من ومن باش كي ديروا لا بيروك تاعكم ما تطيحش وبلا ما ديروا كاع يتيك لاكول. الوغ هاي لي كيفاش تجي فيها هنايا الفرقه ناتورال بزاف بزاف شابه. لا كاليتي تاعهم شابه. هذه القصيره اللي عندهم بورطون مليحه في الطول. هاي ليك اللي تحب تشوف. هادي كاين هادي وكاين طويله اللي عندهم هي هادي. تعطوا نفتحوها كيف نحطوا هادي بجه. قلت لكم دايرين لي بروموسيون ولا غير فريمون لي بري بزاف شابين تاع زوا ولا ديريكت اشرو ما تخافوش. وعلى ضمانتي نخلي لكم النيميرو تاعهم ولاباج تاعهم في لابار دانفورماسيون. كاينه هذه هي الطويله اللي عندهم تانيك تهبل. هايلك هذه هي الطويله. هايلك شحال فيها. واللي تحب دير لها لا فرونج دير لها. تحبوا تقطعوا تحبوا ديروا لها كيما حبيتوا ديروا لها. تصبغوها تليسيوها تبوكلات تغسل تدخلوها في شعركم كيما تحبوا ديروا لها. هذه بزاف بزاف هايله والله يا البنات. غير القراف عجبتني. شوفوا كيفاش جايه. مام لي بري تاعهم الله يبارك يعني والله
روحوا ضربوا دار على لاباج تاعهم وشوفوا شوفوا بعينكم. اي فوالا كملنا لي بيغ. نسيت ما قلتلكمش كاينه هاد الكاب تاني كتجي مع لا بيغ، كي تشوفوا لا بيغ يعطوها لكم معها تبلاصيوها قبل لا بيغ، تبلاصيوها هادي من بعد تبلاصيو لا بيغ. اي فوالا دوكا نجو لهاد لارتيكل هذا. هاد لارتيكل بزاف هائل، انا عجبني كراف. هاولي كيفاش جاي. هذا سي دو روج على لافغ، روج على لافغ شغل كوم دي سيجارات. ها كيفاش جاي، فيه 4 كولور. لي كولور بصح بزاف شابين. هنايا يديروا لكم لا كولور اللي بين راد، كاين هاد لا كولور هادي بوردو شغل، هادي اورانج. شوفوا لي كولور يهبلوا والله فريمون. هادو ما بقاولهمش منهم بزاف، يا ربي بقى لهم واحد اللي تهبطوا هادشي تروح عندها. شوفوا لي كولور عجبين، جادار والله جادار. اي فوالا هادو هما لي برودوي تاع اليوم. استناوني لا بروشين فيديو ان شاء الله. وما تنساوش تروحوا تشوفوا لي فيديو اللي درتهم قبل، لي فيديو بزاف شابين، ماشي تاع انبوكسين، تاع دي اي واي. روحوا شوفوهم وما تنساوش دعموني بجيم وابوني وبارطاجيو مع صحاباتكم، بالك كاين اللي يحتاجوا لي بيغوك، اللي يحتاجوا لي زيكستنسيون، هاد لا فيديو راح تنفعهم، بارطاجيو معاهم. اي فوالا على بروشين فيديو ان شاء الله. باي باي البنات. ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ ਸਲੋਲੀ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ ਬਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ ਫਾਸਟ ਰੱਬ ਦੇ ਤੋਂ ਗੈਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ a bit harder yo I'm a rider provider bring the heat girl I will bring the fire and my name keeps going worldwide so my job is to satisfy Call me Mr. Machiavelli I make them disappear just like Harry Houdini Vinny me lyrically so insane so I'm majestic diamond the agenda Sanu na kisi di vi cheese di problem Kaine log they see me as a problem Samajh na aave mainu ki the problem I give them a cure with a fresh new album I'm a rider provider bring the heat girl I will bring the fire and my name keeps going worldwide so my job is to satisfy I'm never gonna stop while I'm hard working I am in a zone where I can't stop it hitting in your body I feel straight to the pin this is the way I like to work it never gonna stop while I'm hard working I am in a zone where I can't stop it hitting in your body I feel straight to the pin so move out the way I am a rider provider bring the heat girl I will bring the fire and my name keeps going worldwide so my job is to satisfy I'm a rider
ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ ਸਲੋਲੀ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ ਬਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ ਫਾਸਟ ਰੱਬ ਦੇ ਤੋਂ ਗੈਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ a bit harder yo I'm a rider provider bring the heat girl I will bring the fire and my name keeps going worldwide so my job is to satisfy Call me Mr. Machiavelli I make them disappear just like Harry Houdini Benny me lyrically so insane so I'm majestic diving the agenda Sanu na kisi di vi cheese di problem Kaine lahore they see me as a problem Samajh na aave mainu ki the problem I give them a cure with a fresh new album I'm a rider provider bring the heat girl I will bring the fire and my name keeps going worldwide so my job is to satisfy I'm never gonna stop while I'm hard working I am in a zone where I can't stop it hitting in your body I feel straight to the pin this is the way I like to work it never gonna stop while I'm hard working I am in a zone where I can't stop it hitting in your body I feel straight to the pin so move out the way I am a rider provider bring the heat girl I will bring the fire and my name keeps going worldwide so my job is to satisfy ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ ਸਲੋਲੀ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ